إلهي يا غافر الذلات يا من تعالى ما له أبدا مثيل. فاز من ناداك ربي أتاه الخير حقا والقبول. إلهي قلت دعوني أجبكم فهاك العبد يدعو يا وكيل. إلهي لا إله سواك ربي تعالى لا تمثله العقول. شرعت بتوحيد الإله مبسملا سأختم بالذكر الحميد مجملا. وأشهد أن الله لا رب غيره تنزه عن حصر العقول تكملا، وأرسل فينا أحمد الحق مقتدى نبيا به قام الوجود وقد خلا. يا